الجندي شاعر متمكن من أدواته. عرفته شاعرا منذ حوالي 10 سنوات تقريبا، يعني يجوب الأمسيات والندوات كالعصفور. وجلس أو مكث لفترة رئيس نادي الأدب بقصر ثقافة الريحاني، وكنا نذهب إليه في ندوته الاثنينية في يوم الاثنين. هذه الندوة العامرة بحسه وتواضعه وتمكنه من الشعر. هو شاعر حركي، يعني كثير من الشعراء يجيدون فن الشعر والتمكن من أدواته، لكنهم لا يجيدون فن الحركة أو العلاقات التي تظهر إبداعاتهم وتمكنهم. يعني عاطف الجندي يسمح لي أن أقول له عاطف كصديق وكأخ. هو يجيد أولا فن الشعر ومتمكن من أدواته، يجيد ثانيا فن الحركة والتنقل، يجيد ثالثا فن العلاقات، وتوج مسيرته الأدبية والشعرية بأن أصبح رائد لمنتدى عاطف الجندي الأدبي الذي يقام السبت الأول أو السبت الأخير على ما أذكر، السبت الأخير السبت الأول باتحاد كتاب مصر. وأنا يعني قرأت له قبل أن أعرفه، والحمد لله عندي كل دواوينه، ما اشتريته وما أهداني إياه، فأنا أحييه على مناقشة هذا الديوان الذي يحمل عنوان لا أريد. أنا لست ناقدا حتى يعني أعطي كلمة نقدية عنه أو عن شعره، فهذا مطروق للنقاد والمتخصصين، لكن أنا أقرأ له مجاملة له بصفته أولا شاعرا، وبصفته ثانيا صديقا مخلصا ودودا في علاقته بي، فأنا أحبه. هذه حقيقة أقولها للجميع وهو يعرفها. ومن حبي له سأقرأ له قصيدة بعنوان قتلناك، هي عن غزة التي هي حاضرة بيننا وستظل إلى أن يحرر المسجد الأقصى بمشيئة الله. القصيدة بعنوان قتلناك. لمثلك يا غزتي سوف يجسو الزمان انقصارا، ويبكي على ركبتيك الهوى والخليل، ويهفو لصفح فهل تصفحين عن العرب يوما، وتمضين نحو خضرار القوافي، وتبدين وجها نبيا جميلا. تركناك في ساحة للقتال، ونمنا على مهد هذا المجال، وقلنا سنغفو قليلا، لكي لا يطالبنا الله بالثأر يوما لمن قلدونا وشاحا ثمينا. فرحنا نمرغ أرواحنا في الطيوب، ونغفر بالسهو كل الذنوب. نخاف المجاعة خوف القروب، ونبكيك في سرنا دمعتين، ويملأنا الزهو أنا عمينا. قتلناك يا غزة الأوفياء، وقلنا بأنك كبش الفداء. وما عمر الجند يوما سلاحا بساح البطولة في العالمين. نثرنا القصائد في كل ركن تغني هواك الذي يعترينا. وحين انتهينا لداء ألم بحسنك يوما، فقدنا الدواء تركنا اليقين. فلا تغفري ذنبنا واتركينا، فإن اخترعنا الهروب الكبير إلى حفرة الذل نحمل عرينا. رضينا بتكبيل حب الرغيف، وسرنا على عشقه عاكفين. فبيعي هواك الذي يجتبينا، وثوري بنا والعنينا. وردي عبيرك لا تشترينا، فإنا نجاهر بالحنث دوما، وإنا نفاخر أننا نسينا. وإن جاء يوم وقلنا نحبك، لا تسمعي كذبنا واتركينا. فنحن انقرضنا ولا لن نعود، ولن يسمح الغرب أن ترجعين. قتلناك بالأمس واليوم جئنا، فهل تسمحين بأن تقتلينا؟
فنحن الذين اشترينا الحياة ولا نستحق الحياة، وإن نحن متنا فلا تدفنينا.